بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الأخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الحلقة تحت عنوان التعايش أم المساواة. تحدثنا في الحلقة السابقة عن أن حق كل إنسان في أمة الوسط ودولة الوسط هو المساواة وليس التعايش، ونزيد هنا في البيان بين الحالتين. مفهوم التعايش برز على الساحة الدولية على يد خروتشوف في النصف الثاني من القرن العشرين، فقد انتهت الحرب العالمية الثانية عن تشكل المعسكرين الاشتراكي والرأسمالي بثقافتيهما المتعارضتين، والحال بينهما ما صنع الحداد، حتى أصبح العالم على قوتين نوويتين متنافستين لا تزيدهما الأيام إلا عداوة، وأيقن كلاهما أنه لا يمكن لأحدهما تدمير الآخر. فرأى خروتشوف أن التعايش السلمي ضرورة ليتفرغ لبناء الاتحاد السوفيتي اقتصادياً وعلمياً. فساد العالم فترة من السلام النسبي، وتحولت المنافسة من الساخنة إلى الباردة، ثم توسع مفهوم التعايش من السياسة إلى المجتمع، وأصبح ثقافة يروج لها تبعاً لرواجها في السياسة. فالتعايش السلمي في المجتمع تعبير يراد به خلق جو من التفاهم بين الشعوب اللي هم الناس المختلفين، بعيداً عن الحرب والعنف، من خلال الاعتراف بالاختلافات، من خلال الاعتراف بالاختلافات بين الأفراد والقبول بها وتقدير التنوع الثقافي. إقرار كل طرف بالآخر وبحقوقه ومصالحه، واحترام كل طرف لتلك الحدود والمصالح، هكذا يعرفونه. كلام جميل، كلام جميل الظاهر قبيح الباطن. وعلى عادتهم التقط الدعاة الإسلاميون الإشارة، فانطلقوا يبينون أن الإسلام هو أول من دعا للتعايش السلمي بين الناس. دائما يحبون هو أول، فهم دائما يحبون أن تكون للإسلام الأولوية، وألفوا في ذلك الكتب العديدة والمقالات الكثيرة المروجة للإسلام على أنه دين التعايش. وصار عندنا مفهوم جديد وهو التعايش السلمي في الإسلام. يقولون، وأنا أنقل: إن من الإعجاز التشريعي في الإسلام هو تشريع التعايش مع غير المسلم، فالخلاف في المعتقد لا يمنع التصاحب، فإن الإسلام يوجب على من
تزوج يهودية أو نصرانية أن يمكنها من أداء عباداتها في بيت زوجها والقيام بها دون تضييق عليها. وزيادة على ذلك فإن الإسلام يحرم إكراه أحد على اعتناق الإسلام، كما أبقى الصحابة كنائس النصارى في الشام ومصر إلى يومنا هذا. انتهى المقتطع. وفي موقع فتاوى التابع للأزهر الشريف عدد الشيخ علي جمعة حفظه الله نقاطا تبين أن الإسلام دين التعايش، فعالمية الإسلام تستلزم انفتاح الثقافة والحضارة الإسلامية على حضارات الأمم مؤثرين ومتأثرين، والإسلام لا يفرض المركزية الحضارية لقسر العالم على نمط حضاري واحد، والاختلاف بين البشر واقع بمشيئة الله تجعل للآخر غير المسلم حقا في الكرامة، والإسلام يدعو إلى التعامل مع الإنسان كإنسان لأنه خليفة الله في أرضه مسلما وغير مسلم، وأن حق الحياة الآمنة والمطمئنة حق للناس جميعا، لأن الله هو خالق الناس جميعا ووهب لهم الحياة، ولا فرق في هذا الحق بين إنسان وآخر، ولا تمييز بين لون وجنس أو دين. والإسلام، ولا زلت أبين ما في الموقع من كلام الشيخ علي، والإسلام يدعو الناس جميعا لفعل الخير وتجنب الشر والإفساد في الأرض إلى آخر نقاطه العشر. كلام جميل، غير أنه التقاطي انتقائي، عرف بعضه وأعرض عن بعض قصدا لا جهلا بطبيعة الحال وطبيعة مقام المتكلم. والجميل في الأمر استعراضهم من الأحداث والقضايا والمرويات والسنن في جمال أخلاق النبي والصحابة والمسلمين ما يكشف عن مقام قيمة الآخر المختلف عندهم، كل ذلك ترويجا للإسلام على أنه يقدر الآخر ودفعا لتهمة التمييز عنه، خصوصا لما راجت فكرة التعايش وتغنى بها الجميع، فكان لا بد من رفع الإسلام لدرجة ما يستحسنه الناس. ومن هنا كثرت العناوين والمؤلفات بين مدع بأن الإسلام يؤمن بالتعايش ومدع بأن الإسلام هو أول من أسس للتعايش بين الناس، لا إيمانا وإنما تربصا بتغير الحال. كلامهم ليس عن إيمان حقيقي بأن الإسلام هكذا، ولكن العالم كله هكذا، فتربصا إلى أن يتغير الحال وتتغير الأحصنة وتنقل البنادق إلى الكتف الآخر. الترويجيون الإسلاميون فطنوا بأن التعايش يسمح بإبقاء ما كان على ما كان، لأنه مفهوم فرضته الضرورة، وحسنه أنه خير مما هو أشر منه وأفسد، وهو إعلان الحرب والعداوة والخصومة. ودوليا لم يلجأ لا خروتشوف ولا منظرو الولايات المتحدة لقبول فكرة التعايش
إلا حينما تبين لهم أن الكل في الحرب خاسر، ورأوا أن لا منتصر فيها والكل قادر على الإبادة، فنزلوا من أعلى الشجرة لا إلى كلمة سواء، وإنما لأن يحتفظ كل بإقطاعيته. فكذلك وعلى نفس النهج لما وجد دعاة الدين أن التعايش لا يغير من امتياز المتميزين ولا يجلسهم وغيرهم على أمر سواء، قبلوه على أنه مانع الغير من تجاوز امتيازاتهم، وأن يقبل كل طرف بنصيبه. الذمي والعبد والمرأة والكافر 4 من أكثر من وقع عليها التمييز في شريعة المسلمين، وكان التعايش هو أعلى ما أعطوا، على أن تقبل بحقوق منتقصة. فالذمي على سبيل المثال يجب إذلاله إذا جاء يدفع للدولة جزيته. قالوا: الجزية الخراج المضروب على رؤوس الكفار إذلالا وصغارا، ولتحقيق هذا الإذلال يدفعها واقفا والآخذ جالس، وأن يأتي لأدائها ماشيا لا راكبا، ويطال وقوفه عند إتيانه بها خلع الباب، ويجر إلى موضع الموظف اللي يستلم بالعنف، ثم تجر يده ويمتهن، هذا وهو أتى ليسلم ضريبته، وتجز نواصيهم وتغير ألبستهم عن المسلمين، ويختم على رقابهم إلى آخر المخزيات. وأما المرأة فيكثر المدافعون عن مقام المرأة في الإسلام بكلام يشبه الإعلانات الترويجية، مجرد دعايات وإعلانات ترويجية لاكتساب الجماهير. تسمع كثيرا تغنيهم بأن الإسلام، ويعنون به ما هم عليه من فهم وعمل، أعطى المرأة كامل حقوقها وكرامتها وحررها إلى آخره. وحين تأتي للواقع فلا تجد لها هذا الذي يذكرون. فحتى في الزواج، والذي هو من خصوصياتها الفردية، والذي بلسان الشرع هو في عصمتها هي دون غيرها، هي من تزوج نفسها، وأنها هي من تزوج نفسها، سلبوها هذا الحق، فأجازوا لوليها تزويجها ولو كانت رضيعة. وقفص الزوجية قفص حقيقي للمرأة، ما أن تدخله بالفرح والغناء حتى تفقد القدرة على الخروج. سلبوا من المرأة حقها في الولاية العامة، فلا تتولى ولاية عامة إطلاقا، ولا تكون قاضية، وحتى من كثير من الولايات الخاصة فلا ولاية لها على أولادها حتى لو كانت عاقلة مدبرة مقتدرة أكثر من أبيهم أو جدهم أو القاضي، هاي الثلاثة اللي يسمحون لهم بولاية الأطفال. وليس لها حق الخروج من بيتها إلا لضرورة وبإذن زوجها، ولا أن تعمل إلا بإذنه،
ولا تسافر إلا بإذن وليها. وقبل أن تكسر الحضارة الغربية القيود عن المرأة لم يكن للمرأة في مجتمع المسلمين إلا كما قالت إحداهن رحمها الله: نحن النساء منذ أن نولد حتى نموت نلد ونربي ونخدم في البيوت. نعم، هذا هو واقع المرأة عند المسلمين، بلا ولاية، بلا كرامة، بلا قيمة، بلا علم، بلا عمل، كلها ملك لأبيها وأخيها وزوجها. خصالها الممدوحة الضعف والتبعية والطاعة والخوف والقعود إلى آخره. مع أن السيرة النبوية وسيرة الصحابيات رضوان الله عليهن مفعمة بالقوة واستقلالية القرار، فربما هاجرت المرأة وفارقت أهلها كلهم لتعيش إيمانها، حقيقة هذا حدث، وربما واجهت أهلها بإسلامها الجديد وتحملت منهم العذاب. ولمعنى ما كانت سمية أول شهداء الإسلام، فالمرأة في الإسلام لا فرق بينها وبين الرجل في شيء، كرامة وحرية وولاية، ولكن أمرها في الفقه والشريعة شيء آخر تماما، ناقصة إيمان، ناقصة حظ، ناقصة عقل. هذا ما يقدمه لها التعايش، عليك أن تقبلي بهذا. التمييز ضد العبيد. لا يختلف أحد على أن تحرير العبيد أمر مندوب في الدين، وواجب مندوب لمن طلبه منهم، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. العبد إذا أراد أن يكاتب يكاتب. مما يكشف للمسلم وجهة الإسلام في العبودية، يعني كان يريد لهم التحرير، وهي تحريرهم وإنهاء هذه العلاقة غير السوية بين الناس، بأن يملك إنسانا آخر كالمتاع يتصرف فيه. وكان من العسير على النبي تحرير العبيد كما فعل مع الخمر، لأنه لا يملك وقتها الجهاز الإداري ولا القدرة المالية ولا الأعباء الأمنية والاقتصادية الهائلة التي ستنجم عن هذا القرار. فالعبيد هم عجلة الاقتصاد، ولم يكن العمل المأجور سائدا، والسيد ملزم للعبد بالحماية والرعاية من مسكن وملبس وأمن ومأوى وعمل. والدولة يومها محدودة القدرات والمسؤوليات والنفوذ، إذ القبيلة هي النافذة في الحياة السياسية والاجتماعية. ورغم حث الدين على تحرير العبيد، إلا أن المسلمين لم يبادروا له نظرا لاعتمادهم عليه في كل حياتهم. والحق إن القضية معقدة للغاية، فالعبيد لا قبائل لهم ولا أهل، وفيهم كثير من المسنين والنساء والأطفال والعجزة، ولو تخلى عنهم السادة أو حررهم الدين دفعة لكان لزاما أن تكفلهم الدولة وتقدم لهم جميع ما يقدمه السادة، إلى أن يكبر الصغير ويتوفى الكبير. كانت هناك روح القدرة ولم تكن هناك ذات القدرة. لا، اليد قصيرة، كما يقولون العين بصيرة واليد قصيرة. وأكبر المظالم في العبودية توريثها للأبناء، فيولد ابن العبد عبدا، ظلم عظيم بلا جناية،
ولو أن الفقه جعل لهم مخرجا لانتهت العبودية ولو بعد حين، ولكنه أقرها وأمضاها لتظل العبودية متوارثة في من أوقعه حظه العاثر في العبودية إلى ما شاء الله. فأكثر ما للعبيد في المعايشة المراعاة والرفق، لا تحمل عليه إلى آخره. لا ولاية له على نفسه وعياله، عبد مملوك لا يقدر على شيء. الإسلام ضم منذ أول أيامه عبيدا ليقول للسادة: إن كانت لكم حقوق على عمله فليس لكم الحق على قلبه وعقله وموقفه وفكره وعلمه. أي إن نظرة الدين للعبد لا تختلف كثيرا عن نظرته للأجير. العمل هو مجالها، ولكن الفقه أوجب عليه كامل الولاء والطاعة كما كان الأمر في الجاهلية، لم يغير شيئا، بل وشدد التحريم على الآبقين وكأنها فريضة من الله. ما هو موقف القرآن المبدئي الثابت في الموقف من الآخر وحقوقه؟ المساواة هي النهج القرآني وليس التعايش. هل التعايش هو ما يعطيه الإسلام لمن هم معنا من غيرنا؟ هل التعايش يستحق ما دبجه المسلمون أنه من مفاخر الإسلام؟ أم إنه اضطرار لجأ إليه خروتشوف تفاديا للوقوع في صراع مدمر مع الغرب، وتفاهم بين كبار الإقطاعيين على ما استقطعوا من مناطق نفوذ في الضعفاء؟ الذين روجوا للتعايش في الإسلام لا يختلفون عن الساسة في نواياهم، فغايتهم أن يرضى كل طرف بما أعطاه الأقوياء. التعايش محاصصة وقسمة ضيزى بين متفاوتين في القوة، وعلى الضعيف أن يتكيف مع نقصان الحقوق ونقصان الفرص ونقصان الكرامة. فالتعايش هو خيار للتكيف، ظاهره جميل وباطنه عدم الرضا، لأنه محدود أو مفروض. الأقوياء يفعلون وعلى الضعفاء أن يقبلوا، وأحيانا يكون رضوخا للتعسف كرضوخ العبيد للأسياد، فلا يجد الضعيف بدا من التعايش، كمن عليه أن يتكيف ويتقبل التعايش مع أمراضه المزمنة والتي هي في الأساس مرفوضة، ولكن لا خيار له إلا التعايش معها. وهذا الحال يجعل الأمن العام مهددا أو منقوصا. هو التعايش السلبي، رضا ظاهري وسخط داخلي، حتى إذا جاء الأمر فار التنور وتمرد الساخطون أو تنكر المضطرون، فبدلا من العمل على المساواة في الفرص والحقوق بين الجميع يفرض واقع على أنه أفضل الممكن، وأن على الجميع أن يتكيف معه. فئة تحكم وفئات تحكم، فئة تستأثر بالقرار والقوة والثروة، وفئات منقوصة النصيب قرارا وثروة وفرصا. انظر من حولك كل العالم، هل ترى من بريء؟ إن كان من طلب فالمطلب هو المساواة، فغيابها يحل ظلاما لا يمكن السيطرة عليه. فهل توارت المساواة التي نادى بها القرآن
حتى غابت وراء الأفق البعيد؟ المشرك والكافر والكتابي والمؤمن سواء في الحقوق المدنية، سواء في الحقوق المدنية، فإنما التفاضل في الإيمان أخروي الثمرة. المرأة والرجل سواء في الحقوق والواجبات، لهن مثل الذي عليهن بالمعروف. العبد والحر سواء، ابن الحسب ووضيع النسب سواء. الكافر والكتابي يصلح للرئاسة على المؤمنين إن كان قويا أمينا، والمرأة تتولى الولايات العامة والقضاء متى ما كانت كفؤة، والعبد الوضيع يرأس السادة إن كان كفؤا، وقد كان أسامة بن عبد. الجامعات العليا والمناصب العليا والفرص العليا شرع مفتوح لكل جاد مجتهد. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. هذا وهم ذو شنآن، فكيف بمن لا بغض ولا شنآن لهم إلا اختلافهم؟ فهل فعلنا ما أمرنا به؟ فهل فعلنا ما أمرنا به ربنا؟ انظر بعقلك لضخامة التمييز الديني والجنسي الذي تضج به اجتهاداتنا على أنها الشريعة، بل قد تجد آثاراً للتمييز العنصري والقبلي متناثرة هنا وهناك في الحديث والأدب والثقافة. فلا بد من التطهير والتطهر من هذا الدنس لتنقية ديننا ونفوسنا منه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.